السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة إن شاء الله. اليوم عندنا وصفة مجربة لعلاج الزكام والسعال كما تنقولوا حنا الرواح والكحبة. وصفة جد فعالة، كنتمنى تجربوها، ما تخافوش منها، مجربة وفيها غير الأعشاب الطبيعية ديالنا، أعشاب عادية تنظن كاينة في جميع البلدان. دابا الحمد لله راه البلدان كاملين فيهم كل شيء، الأعشاب راه وصلوا للبلدان في العالم. ومن هذا المنبر كنحيي الجالية ديالنا المغربية في جميع أنحاء العالم، كنحيي جميع الدول العربية، خوتنا العرب فين ما كانوا، والأمة الإسلامية. عندنا هنا المقادير: عندنا اللويزة، عندنا الزعتر، عندنا الكروية، وعندنا فليو، وهنا النافع البلدي أو ما يسمى باليانسون، وعندنا القرفة عواد، وعندنا الثومة ثوم، وعندنا زيت الزيتون الطبيعية. وإن شاء الله غنوريكم كيفية التحضير بطريقة صحية وتابعوها. وانا راه عندي مجربة هذه 12 عام، مدة 12 عام وانا كندير هذه الوصفة وفعالة. نجيبوا واحد الصفاية شبيكة ولا صفاية تكون رقيقة باش داك النافع هو اللي رقيق بزاف باش ما يخرجش من التحت. نديرو اللويزة، تقريبا 2 معالق كبار ديال اللويزة، شي تقريبا 2 معالق، انا كندير بيدي، و2 معالق ديال الزعتر، و2 معالق ديال الفليو، ومعلقة ديال الكروية، ومعلقة ديال النافع البلدي، راه كيصلح بزاف، حتى هو زوين فيه منافع بزاف وغير من سميتو باين. عندنا عود ديال القرفة، وعندنا واحد 3 ضريسات ديال الثومه، غنحيدو لهم داك الرويس الفوقاني ديالهم اللي كيكون مغروس في الارض، كيتحيد، وكنقسموه على 2 بالقشور ديالها، منحيدوش ليها القشور. تكون داكشي كامل غيتغسل. غنديهم نغسلوهم وهانتوما معنا وتابعوا معنا، غير تبعوا المراحل. الله يجازيكم بخير. حنا هنا غسلنا دوك الاعشاب ديالنا، نحيدوهم ديك الصفايه، نجيبو شي اناء فاش نطيبو كاسرولة، نديرو فيها دوك المقادير كاملين دوك الاعشاب، ونحاولوا معاهم شويه تيهبط داك باش دوك المقادير يكونوا مكمولين. داك النافع هو اللي تيبقى لاصق شويه، يحاولوا معاه. هنا نص كاس ديال الماء، انا راه عندي معبور، مهم نص كاس ديال الماء ديال العنبه. وعندنا 2 كيسان ديال الزيت، زيت الزيتون، نديروهم على النار، نار هادئه مهيله بزاف، لا باش ما تحرقوش لينا العشوب. وكنحطوهم كيتبخر منه داك الماء. وهاد الوصفه تنصح داكشي اللي فيها هو اللي فيها، راه المقادير صحيحه، ما نزيدو عليها ما نقصو. انا هادو اللي كنديرهم مجرباهم
وما نزيدوش من راسنا شي حاجه اللي كاين شي اعشاب ما كيتوانموش بعضياتهم. ملي كدير شي اعشاب اخرى زايده دخيله على هاد الاعشاب تقدر ما تنجحش الوصفه. والله يشافيكم ويشافي جميع مرضى المسلمين. نتمنى ربي يرفع علينا هذا الوباء. ها هو كيحيد منه كيبقى كيتبخر مزيان، يحيد منه ديك المعلقه. النار تكون هادئه بزاف، مهيله بزاف، راه ما خصوش يتحرق. هاد الزيت كي تبقى راه كتبقى خضراء حتى هي، راه ما كيوقع عليها حتى شي حاجه، ما كتحرق ما والو. والسر هو داك الماء اللي كاين مع العشوب، ما كيتحرقوش العشوب وما كيتحرقش الزيت. هذا هو السر. ومن هذا المنبر كنحيي السيده اللي عطاتني هذه الوصفه، الله يجزيها بخير. دايره 12 عام، مده 12 عام وانا كنستعمله، والحمد لله وريته للناس بزاف الناس فيه غير الاجر. وقلنا ما فيها بس نشاركوه معكم، تعم الفائده للجميع، كلشي يستافد. ودعوات الخير حتى هي مزيانه، ويدير الخير بنادم ماشي عيب. ها هما منين نتا تتبرد نخليوها ما تغطيوها ما حتى شي حاجه. تقدروا تغطيوها بشي منديل، ما تخليوها تبرد مزيان، ديك الزيت مع ديك العشوب حتى يطلقوا فيها مزيان. عاد كنصفيوها في شي اناء، وتبقى على حسب نتوما ديروها في قرعه ولا انا غير درتها لكم قدامكم هنا. درتها في زلافه، نتوما ديروها حتى خصها تبرد مزيان. دابا الا خويتوها سميتو خصها تكون بارده عاد نحتفظوا بها، يعني تخليوهاش سخونه في القرعه وتسدوا عليها، لان داك البخار كيرجع على داك الزيت وكيهبط عليه الماء وتتفسد الوصفه. حنا خصنا تبقى غير الزيت بوحدها، تبقى الزيت هي اللي فيها العلاج. وهاد الوصفه راه كتصلح الاطفال، الرضع، كتصلح للناس الكبار، الكحبار، الرواح، اللي عنده الحنجره مريضه بداك البرد كيحس بالنشوفيه في الحنجره ديالو. ولا كان من الاحسن تاخذوا معاه شويه د العسل، تاخذ طريقه العسل، شويه د العسل في راس المعلقه وتخوي عليها الزيت وتشربوا. هذيك اضافه للناس اللي ما تيبغيوش الزيت بوحدها، اما هي راه كافيه باش كافيه الوصفه باش تعالج. عندها العلاج ديالها بلا عسل. ونتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر. الله يجزيكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى فيديو قادم إن شاء الله.